تساعدني؟ ثواني. ما دش هذا، صح؟ لا، بس okay، تواجه. هلا هلا. العسكري نزل، بعدين هذا يا بعدين رد العسكري مرة ثانية ركض. لا، مبين. هلا. ذاك يعني امي تشك فيه، مرتبك هذاك واضح. متفوخ. واضح الخوف فيه يعني. إيه. تعال الحين يجي. دش. لا، انا ما ابي. هذا هو دش. خله شوف ايش سوى. دش. الحين يرجع. هذا العسكري الحين. شو العسكري راح السيارة. بس مشيته طبيعية العسكري. بس لا لا، طالع. بس مو صوب السياره، هو مو صوب السايق. لا لا، مو صوب السايق. لا لا، الصوب الثاني اللي على اليمين. شوف، بعد الانفجار يمشي على طول. نهاية الدورية 20، ها هذا الانفجار. 28. كب. انحاش. زين حبيبي.